اليوم احنا موجودين يم واحد من اقدم المطاعم المندي اللي ببغداد، وتحديدا بالمنصور. مندي المنصور عندهم مضغوط اللحم وضلوع اللحم وكل الاكلات اللي تخطر ببالكم. طبعا بكل مكان مجربين مندي، بس بهذا المكان راح تجربون اطيب مندي بحياتكم. طبعا اول شيء سوينا صينيتهم العراوي اللي سعرها 45 الف. مبدئيا اول شيء نخلي الضلوع بالصينيه اللي وزنها كيلو ربع، واللي يميز مندي المنصور قطعهم كلش كبار ولحمهم عراق وذايب. ومندي اللحم حيل عجبنا الصراحه، مشتغلينه صحيح وطعمه كلش كان طيب، والتمن مالتهم بهاراته كلش قليله ومعتدله. المطعم يستحق التجربة بامتياز، والسعر رخيص والخدمة ممتازه، والاحلى من كل هذا الطعم ممتاز. اما الدجاج بدون اي زفره، والصراحة شحكي لكم عنه احس مقصر لان كان رهيب وطيب. وهاي الصينية اذا حبيتوا تطلبوها توصيل راح تجيكم بهاي التفاصيل وياها المقبلات والدقوس واللبنيه والطرشي والمروقات من التبس والفاصوليا، وسعرها راح يكون 45 الف بس. مسوي لكم عروض كلش حلوة راح تفيد الموظفين وبصورة عامة للمناسبات. عموري، عندنا عرض نهاية العالم يتكون من نصين مندي دجاج، نفر دولمه، وهاي التفاصيل: تبسي، فاصوليا، صلصات 6، 5 لبن، خبز، توصيله مجاني كل الكرخ، سعره 25,000 فقط. وحتى أكون وياكم صريح وبعيدا عن الإعلان، الطعم طيب ونفسية الشباب طيبة، وتخيلوا هذا المكان معيش خمس عوائل وبنفس الوقت يستحق الدعم. مندي المنصور عندهم فقط السفري والدليفري، وإذا حبيتوا تطلبون أو توصون من مندي المنصور عنوانهم شارع مزاد الزهور مقابل كاتب العدل، وعندهم السفر والدليفري راح يكون داخل المنصور التوصيل مجاني، وللكرخ 1000 دينار. أنا عمر حلمي ولا تنسون تتابعوني.